أعظم سر أعطيتكم إياه طبخ الحنة. بنات، أنا من يوم ما بديت طبخ الحنة لا قوة إلا بالله، مو بس عندي المشاهدات مليونية، حتى أي أحد يتكلم في طبخ الحنة تصير مشاهداته مليونية حرفيا. يعني الحمد لله، خير علي وخير على كل اللي يتكلمون في طبخ الحنة. بنات، غير أنه خلوا مشاهداتها وخلوا أنها انشهرت في جميع دول العربية، تقريبا الكل صار يسوي طبخ الحنة. بقول لكم شيء عن فائدة طبخ الحنة أنا شفته بنفسي. بنات، يطلع من الشعر بسهولة، تحسين إنك كل يوم تبغين تحط، حرفيا يجيك شعور اللي كل يوم أبغى أحط حنة، كل يوم خلاص أنا كل يوم بحط حنة من جمال النتيجة من أول مرة. بنات، اطبخوا الحنة نصيحة، بس استخدموا الحنة اللي تكون في وسط زيتي أو في وسط مائي. انتبهوا تحطون الحنة اللي في وسط شمعي، نصيحة. أي حنة في وسط شمعي يعني تجيكم كذا متماسكة، هذه ابعدوا عنها. خذوا اللي تجيكم يا إما فيها زيت مفصول أو إنه أنت تسوونها عادي بالموية وتعجنونها. عجيبة عجيبة. أما الوسط الشمعي أصلا ما أنصح بأي حنة بوسط شمعي. بنات، اطبخوها، حطوها على الشعر، حتى الأطفال راح يحبون. طبعا يا بنات، أنصحكم بهذه القبعة المبطنة، وصلتني هدية للأمانة، والله إني أمس سويت طلبية لي والبنات كلهم. بنات، تلم الشعر، ما تحوس الدنيا، ما ينزل على رقبتك ولا شيء. بوريكم الحين شعر بنتي وهو لسه مبلول، لسه حتى ما مشطناه بعد تجارب الحنة المطبوخة، يعني ما راح أروح بعيد. بوريكم شعر بنتي تغير خلال تقريبا 3 شهور. شعرها ما شاء الله لا قوة إلا بالله، لا زال مبلول. شوفوا كيف ما شاء الله النعومة واللمعان وحيوية. شوفوا تغير شعرها خلال الأشهر اللي استخدمت فيها طبخ الحنة، لا قوة إلا بالله.